فالسلام عليكم يا اساطير، اجيت لكم فيديو جديد ومقطع جديد من هكر الالعاب. مثل تشوفوا اليوم مقطعنا لعبة Mine Drop. فهالمرة مفكرين نصرف اكثر من 1000 جهة مليون وهيك. لا اليوم لنجمع فلوس ونشوف شقد يعني هيك طلع مثلا وين من صناديق الكنز وهيك. وخلونا نشوف اول شي من الزبالي وهيك، او يعني عنا 3 مستويات، عنا مستويين الزبالي وتسهل الصناديق، صناديق الكنوز. الفيديو ليكون طويل، يعني جيبوا اي شغلة تاكلوها او اي شغلة تشربوها، فتابعوا الفيديو. فالدعم نازل اخر فترة، ممكن تعلوه مشان نوصل 1500 مشترك يا اساطير. فخلونا نبلش. okay، اول واحد كان عد ومن قتل العالم كمان لنجمع صعي من قتل العالم، خلونا نحطها من قتل العالم لنجمعها كتير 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 كتير. المهم okay انا اختم يعني. okay هلا مجمعين ما بعرف ليرتين. okay خلونا نجمع. okay بعد انت بعد. اخذناهن. فهلا بجمع وبرجع لكم بشوف كم المبلغ جمعنا. فطلوا لازم نعمل العدد تبع المصاري 99 90 كله تسعات. ف وشوي وبرجع لكم. okay يا اخوان، بدي اقول لكم شغله مهمه، لازم نجيب سياره او ميتور يساعدونا، لان في مجانين بيقوصوا علينا فما بنعرف ايش بيصير معنا. فبناخذ هي السياره فبنعمل هيك وبنسوقها. فشوي وبرجع لكم كمان. okay يا اخوان طفيت كثير، فخلونا نجمع في 6 اكياس. شفتوا؟ نجمع الوجوه. okay وش مقرف وش مضحك. okay هلا ما بعرف المبلغ اللي بدنا نجمعه. بلا هيك يعني. فبناخذ الليرة اللي اخذتها منا، فلازم نجيب كمان ليرة، ننتبه على الليرة. okay okay يا اخوان هلا حاليا عم ندور على okay يا اخوان استنوا شوي. okay يا اخوان كنت عم بطفي الانترنت تبعها لاني بيطلع لي اعلانات مزعجة، فمشان نلعب براحتنا. فهلا ما بيطلع اعلانات، متأكد انا مليار بالمية. انا خايف انه okay في هون كيس لا، فخلونا بنرجع على سيارتنا المرسيدس. okay لا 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 لا. okay خلونا نرجع. okay في زبالة والله ما اسف انا ضربتك، سامحني سامحني. ابلعي، اخذت قبلك. هذا شيء الماكلة. okay اسف تون لاني عم بضحك يعني تمسخرت يعني تمايعت. وش غاضب لأني هون يكون في كومت اكياس زبالة. هاي والله عرفت في 3، يعني عدد اكبر عدد لقيناه الان هو 3 اكياس. فوت بالكيس بسرعة. okay لقيت واحد هون، فانا ايش بعمل؟ برقد بسرعة، بعطيه دقيقة، بدنا شغلة هيك، بعطيه طلقة، يلا. okay يا اخوان بجمع كتير وبرجع لكم. يا اخوان تعبت تعب، ممكن تحطوا like لاني العدد اللي جمعته خرافي. لما هي هي يعني سكرت الفيديو شوي. صرنا هلا بالكنوز، فهذا المبلغ اللي طلع قدامكم. شفتوا ما اكبره؟ كتير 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 كبير. والكياس هذا مبلغ الكياس عدده. جمعت كتير. okay شوفوا، فحاليا صار دور الكنوز. فايش بنعمل نحن؟ بنلاقي كنوز كنوز. هذا اخر شيء كان الكنز الملكي. اللي ياخذ تبعاتي بدنا. okay قتلته. الغاضب بعدين جمعنا 2 دولار. okay okay okay، اي كنز بنلاقيه لازم ناخذ. كنوز كنوز، والله لما ما بدي كنوز بيطلعوا لي بكل مكان. اتوقع في موجود هون هون هون، متأكد، بس المشكلة اذا بفوت شيله. يلا 55. okay لازم نلاقي لاقي لاقي. فيا اخوان شوي وبرجع. okay يا اخوان، اخر صندوق. فبعد ما اخذ هذا الصندوق بعدين بعد بقلكم المبلغ كم، او اقلكم هلا بقلكم المبلغ او بعد ما. اوف اوف اوف. okay خلاص، فالمهمات اللي انجزناها بدنا ناخذ كم، بعدين بقلكم الدولارات والمبلغ. okay بحسبن وعد شرف، بحسبن وبرجع لكم. اوبا الدولارات 121، 121 دولار جمعنا. واذا بنروح حد المبلغ من الكنوز، هذا هو المبلغ. بعرف عدد كتير كتير كبير، هذا هو المبلغ يعني. فإذا بنجمع من الصناديق والزبالة كلياتن كلن كلن كلن، فالدولارات بيصيروا هذا العدد، بس الدولار بعرف 122. وهذا المبلغ اللي هذا هو طلع قدام، هي 150 ألف. تخيلوا 151 كمان ألف وليرة. فكان معكم هكر ألعاب ودمتم برعاية الله. فهي طلقة لعيون المتابعين، إذا بيحطوا like واشتراك طلعوا هي الطلقات لعيونكم لعيونكم. فكان معكم هكر ألعاب ودمتم برعاية الله. ف peace out.